انا راح اكون اول عربي يخلص هاي اللعبة. بدنا نطلع فوق عند العظمة هيك. واحد، اثنين، ثلاثة. الله بالله عليك. اليوم رح نتسلق، صح زي ما سمعتوا رح نتسلق. انا حاسس انه لعبتنا اليوم رح تكون كثير مستفزة، مستفزة اكثر من Only Up اللي لعبناها زمان، فعشان هيك لبست سجادة البيت، لانه لما استفز حستفز فتستفزوني فاستفزكم فنستفز بعض كلنا، وهي سبونج بوب كمان حيلعب معنا اليوم. يلا نبدا. okay بسم الله، هيك بدات اللعبة. انا بطلع من المي ولابس طرزان. شو هاد؟ شو اللي بصير قاعد؟ هي شو هالتحكم هاد؟ طيب okay okay okay، كيف اتسلق انا؟ طب اول شيء كيف اتسلق؟ اوه اها، كيف اتسلق بالماوس؟ okay okay okay، بقدر اتسلق. والله اسمع شوي بده تركيز الموضوع. الماوس لازم تضلك كابس في الماوس. okay مبدئيا التحكم كثير مستفز الصراحة. okay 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 okay، هلا امورنا تمام، مش كتير تمام. هاي بتزحلق، هاي طحالب، فالطحالب بدنا نبعد عنها، بدنا نطلع على هاي. يا اخي مستفز شوي كتير. okay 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 okay، لازم اتسلق على الاشياء الطبيعية، مش على الاخضر الطحالب. بدي انط، بدي انط هلا. okay بدي امسك هيك. okay بدنا نروح على هذيك الخشبة. او مش على الخشبة، اول اشي على هاي. okay okay هلا على الخشبة. اطلع اطلع فوق يا صاحبي، اطلع فوق يا زلمة، خلصني تستفزنيش. بدي امسك هاي. okay مسكت. هلا بدي اروح ايوه هيك. هلا بدي اطلع هيك. ها ايوه. لا موضوعنا سهل كثير احنا هيك. مش سهل كثير، اصبر شوي. برضاش امسك هاي. طب امسكها، امسكها من فوق، امسكها من فوق. ايوه ايوه. okay لازم امسكها من فوق هيك. مسكتها من فوق انا هيك. هلا بدي اطلع على هديك الخشبة الصفراء، بس بدنا ايوه هيك. واحد اثنين تا. لا لا لا، انا متمكن، انا متمكن جدا. صبر صبر، ايش اسيب؟ اي وحده؟ okay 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 okay، امسك منيح، خلصني يا زلمة. امسك شجرة، امسك شجرة، امسك شجرة، امسك الشجر، امسك. ايوه. الشجر ممكن يفلت. okay لا مش ممكن يفلت، احنا ماسكين شجر. okay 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 okay. طيب هلا وين بدنا نروح؟ مكتوب اروح تحت. تحت شو؟ صار لي ساعة بطلع فوق. اصبر اصبر، حاسس انه في اشي على اليمين، فبدنا نعمل هيك. هوب. يا زفت، هم حكوا لي تحت، هو حكى لي تحت. هذا هاي مكان جديد صح؟ مكان جديد صح؟ صح، ما كان في عظمة قبل شوي. هاي مكان جديد. ما شاء الله عليك انت طرزان قوي جدا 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 جدا. تسلق منيح ولا تسلق منيح؟ هناك مكتوب موت. طب شو في فوق؟ ما في اشي، لازم نروح عند الموت، لازم نروح عند الموت. امسك. واحد اثنين ثلاثة. يا حمار، لا يا غبي يا زفت يا سبونج بوب، شو اللي صار؟ استغفر الله استغفر الله. ارجع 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 هناك بسرعة. استفزني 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 استفزني. ارجع اطلع فوق مرة ثانية. هاي شو؟ هاي شو؟ لا. لا وقعت مرة ثانية ولا. okay رجعنا عند مكان بحكي لي انزل تحت، فانا ها امسك. ايوه اطلع شطور. هيك وصلنا على مكان ما كنا قبل شوي. هلا شو بدي اسوي؟ بدي اروح هناك بذكاء. واحد اثنين. يا جحش قلبي كان حيوقع. اشهد في صخرة في نص الطريق. ايش في؟ لا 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 لا. طب اطلع فوق الصخرة، امشي امشي ماشي، مش لازم تتسلق هيك تسلق. طيب يلا okay انت حر، بدك تتسلق تسلق عادي. اوه لازم امسك باليمين، باليسار قصدي. امسك باليسار اطلع. اطلع امسك خلصني. ما تخلينيش اعيط. okay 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 طلعنا طلعنا بعد صعوبة. peak، ايش peak؟ peak يعني قمة، قمة قمة شو؟ هنا عم بطلع القمة قاعد. كنت حوقع من القمة. اها اها هذه هي قمتك ولا؟ okay امسك لي باليسار، امسك باليمين، اطلع فوق. اطلع فوق. ايوه ايوه لعيب لعيب يا اخي. ليش عم بتزحلق؟ امسك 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 بالله عليك امسك. هاي لعبة بتكسر الماوس، هاي لعبة بتكسر الماوس، هاي لعبة خطيرة جدا على الكمبيوتر. في مي، في مي، اروح اسبح عادي؟ اسبح ولا حموت؟ والله شكله شكله عادي نسبح. لا okay طيب بدنا نطلع فوق على الصخرة الثانية. مبدئيا مبدئيا مش عارف شو مبدئيا، بس انه احنا وصلنا مكان ما وصلنا اشي صراحة، يعني هلا لسه بدأنا اللعبة ولا وصلنا ولا مكان ولا اشي. في طيارة، في جناح طيارة. طيب بدنا نروح على الخشبة هاي. على الخشب، ولك اطلع على الخشبة خلصني. لا يلا عادي ما بعدنا كتير. لا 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 لا، صبر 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 صبر، اصبر شوي اصبر شوي. عم بحكي انه ما بعدنا كتير لسه قاعد. اكتم غضبك. الجهة الغلط، الجهة الغلط، روح على الجهة الثانية. تكتمش غضبك، عصب. سبونج بوب تعال، مش حتسيبني لحالي اعصب. طيب رجعنا على التسلق. هلا بدنا نوصل مكان ما كنا، بدنا نروح على اليمين. طيب صرنا واصلين نص الطريق اللي كنت واصل له انا قبل شوي. هلا نروح على هاي الزفت. لا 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 لا، امسكها خلصني يا اخي. طيب النطة الاسطورية. ها امسك. okay شاطر. هلا النطة اللي معفنة هاي، بدنا نطلع فوق عند العظمة هيك. واحد اثنين ثلاثة. الله بالله عليك يا اخي، هاي اللعبة اصعب من العاب الرعب، بتخوف اكثر من العاب الرعب. انا شو خلاني العب اللعبة هاي؟ انا كنت بلعب الرعب ومستمتع ومبسوط وانا بخاف قاعد، احسن ما اخاف هيك قلبي بتمزق. طيب رجعنا للعظمة الزفت هاي. غلط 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 غلط، لازم ايد فوق وايد تحت عشان التوازن، التوازن الزفت المعفن. okay يمكن عرفت كيف انطها، لازم ايدي التنتين يكونوا جنب بعض هيك هيك. انا مش راح اعصب، انا صراحة انسان رايق وهادي فما راح اعصب. يا حمار لا يا غبي، انا كيف نطيتها بشوي هاي يا اخي؟ كيف؟ حجرب من هون هيك. اوه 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 اوه، زبطت اخيرا. صار لي ساعة بحاول اظبطها قاعد. انسوا انسوا الموضوع، انسوا، انا اعصابي تلفت. اعصابي عص انا مش حصرخ، انا مش حصرخ، انا حرجع اعيد. الصراحة اللي مصبرني بس انه بتحرك زي هيك قاعد، هذا بسبح زي هيك. غير هيك كنت كسرت اللعبة كلها، كسرت اللعبة. اشتغل كيف بدي اكسر اللعبة؟ بدي اكسر الكمبيوتر. okay رجعنا عند هالحجر هذا المنحوس. يا رب يا رب يا صار الساعة عشان اوصل لهالمنطقة بس. يا رب بالله عليك بالله عليك، والله تعبت والله تعبت والله، بستسلم يعني صراحة. اوه خدها خدها خدها. يا الله توقعش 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 توقعش، والله هاي فيها زعل زعل كتير زعل. okay رجعت لها المرة المليون، بالله عليك بتوقعش هلا، امان امان. استنى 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 استنى، صلي على النبي صلي على النبي صلي على النبي. شوف يا رب يا رب يا رب، بسم الله بسم الله بسم الله. ايوه ايوه اطلع اطلع اطلع، توقعش، اطلع على ال peak، طلعنا على ال peak. هم في زحليقه اذا على السريع، اذا بس وقعنا راحت علينا game over، بتزحلقنا لاخر اشي تحت. طيب طيب انا ادهم، نحن لها نحن لها. هوب هوب ها شوف يا اصلع، والله انت قوي صراحة، بس مستفز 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 مستفز. اها مش راح اخاطر ولا باشي صراحة. حطلع حجر حجر، انا ححاول اطلع على هاي البنفسجية لانه شكلها اختصار، شكلها اختصار. ايوه فكرتوني خسرت، طبعا ما خسرت، عشان هيك انا ما عصبتش، لاني انا اصلا خلقه معصب. هلا حموت. طب ليه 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 ليه؟ طيب مش مشكلة، هلا بدنا نطلع على اليسار، بس مشكلة الوقعة بخسارة خلص، عشان هيك ينفعش نوقع عند الطيارة. ايوه شجرة. Again عند الطيارة بدنا نروح هان. هلا هاي هاي امسك، بدنا نمسك الشجرة اللي فوق. طب على الشجرة. okay مسكتها. okay okay تطورنا، في تطور في تطور. انا حكون اول عربي يخلص هاي اللعبة. مكتوب اذا نزلت تحت حتموت. Okay ما نزلنا كثير، رجعنا عند الشلال مرة ثانية. الشلال يا اي اي امسك. طيب المي بتوقع. لا يا زفت. رجعنا عند الشلال المرة الثالثة. ثالثة ثابتة. ثالثة يا زفت. لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا في غلطة واحدة راحت علي برجع بنزل تحت. أها. Okay. مش أنا اللي أنزل تحت. أنا اللي أنزل تحت. أوف. على الحفة، على الحفة، الحمد لله. لسه ما عصبت على الآخر لدرجة إني أسكر اللعبة وأطلع. لساتني متماسك. لساتني متماسك. طيب رجعنا. يستفزوك ليخرجوا أسوأ ما فيك ثم يقولوا لماذا؟ لماذا؟ يا ابن خلص خلص خلص، لا زودتها خلص. مزحنا معك مرة مرتين، ضحكنا وقعنا، خلص زودتها. المرة العاشرة رجعنا عند الشلال. اطلع يا ابن خلص كيف توقع يا اخي؟ اهدى. اقسم بالله لا والله والله. اهدى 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 اهدى، مش مستاهلة، مش مستاهلة ابدا. المرة ال50 الشلال. اها اها، نروح اليسار احسن، بطمئن اكثر. لا فو عليك وعلى شكلك. المرة 90 هالمرة، هالمرة اسمع ولا اسمع. اسمع اسمع، بدناش نوقع. okay please. okay ركز وحلق حلق. okay عدينا جزء خطير من الشلال، صار لي ساعة اعلق فيه. ولا لا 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 لا، توقعش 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 توقعش. تمزح انت صح؟ صح صح صح. اروح اليسار صح؟ okay عديناها، نجونا بأعجوبة. صبر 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 صبر، لا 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 لا، امسك هاي. ايوه اطلع على الشجرة. هاي امسك الشجرة. لا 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 لا، رجعنا عند الشلال. ورجعنا تحت. انا مش قادر اضحك ولا اكون سعيد ولا اشي، ولا حسام تعود السعادة، ولا حسام عندما يعود حسام تعود الغضب. حتى بطلت تتكلم، عندما يعود حسام يعود الغضب. هيك احسن. انا هلا حسام معصب. سبونج بوب تخلينيش اضربك، كله بسببك. استغفر الله، بس اذا وقعت مرة ثانية والله لا اضربك، فاهم؟ مهم. لا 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 لا، كنت بمزح قاعد، كنت بمزح قاعد. سبونج بوب والله ما كان قصدي اوقع، انا ما كان قصدي والله، اسف. اخر محاولة، اخر محاولة والله. هاي هاي هاي, هاي بتفصل، تفصلني عن اكمل ولا ما اكملش. هاي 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 هاي، اذا مسكتها حكمل. استنى، خليك حط ايديك جنب بعض، حط ايديك جنب بعض. ايوه واحد، حط ايديك جنب بعض يا كلب يا معفن انت يا اصلع. اوف مسكتها. سبحان الله سبحان الله، الي نصيب، الي نصيب، الك نصيب سبونج بوب انك ما تنضرب، مع انك وقعتني بس ما حضربك هلا. اصبر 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 اصبر، امسك هيك، امسك فوق شوي، امسك فوق شوي. لا بس خلص بديش العب، بديش العب، مش حكملها، انا مش راح اكملها ان شاء الله. لو اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة، وان شاء الله تحقق امانيكم وتكون حياتكم سعيدة وهنيئة. ابعدوا عن هاي اللعبة، ما حد ينزلها، ما في داعي ابدا. okay اللعبة مضرة بالصحة، اللعبة مش جيدة ابدا للانسان. اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكم نلعب العاب جديدة، واشوفكم بالفيديو الجاي. مع السلامة.